بظل الظروف الاقتصادية والاجتماعية اللي عم نواجهها اليوم بلبنان نتيجة الخلل السياسي القائم من 30 سنة، من الضروري جداً أنه نحكي عن التغطية الصحية الشاملة وأهمية توفيرها بهيدا الظرف تحديداً لجميع المقيمين بهدف حماية المجتمع كله. برأينا وبرأي منظمة الصحة العالمية، الصحة الجيدة حق لكل الناس، ما فيها تكون سلعة، لأن لما الإنسان بيكون عم بيواجه الوجع والموت منه مستهلك، ما عنده رفاهية الاختيار مثل ما بينقي تيابه، وما عنده حتى المعلومة الأكيدة وحاطط ثقته بالاختصاصيين. فضروري الدولة ترعى هالخدمة وتكون حريصة على كرامة الناس، كل الناس. ليش ما عنا تغطية صحية بلبنان؟ مش لأنه ما عنا مصاري، ولا لأن جماعة السلطة ما بيعرفوا كتير منيح شو عم يعملوا. تاجروا بصحة الناس تضل الفوتة على المستشفى تنفيعها بتجيب لهم أزلام. خلينا نشوف شوية أرقام. مجمل المبالغ اللي عم تنصرف على الصحة بلبنان نسبة للناتج المحلي مرتفعة كتير، بس بالمقابل الخدمة سيئة وما بتشمل الكل. عنا حوالي 3 أطباء و3 خوتة بالمستشفى لكل 1000 شخص، أعلى بكتير من المعدل العالمي وقريب من البلدان اللي فيها الدخل مرتفع. الإنفاق على الصحة بيوصل ل 11% من الناتج المحلي، بينما المعدل العالمي وبالدول اللي الدخل فيها مرتفع هي 9%، والدول اللي الدخل فيها مثل لبنان ما بيتعدى 5%. يعني تقريباً عم ينصرف $830 بلبنان على صحة الفرد بالسنة، مقابل $270 بالبلدان اللي مثلنا. بس من هالمبالغ نسبة إنفاق الدولة هي بس 38%، بينما المعدل العالمي هو 60%. الباقي هي كلفة عم يتحملوها الناس من مصرياتهم، إن كان إلزامياً للضمان أو صناديق النقابات، أو اختيارياً مع شركات تأمين خاصة، وبتوصل ل $750 بالسنة، 7 مرات أكثر من البلدان اللي مستوى الدخل فيها مثل لبنان. بس بالرغم من الفائض بالعرض والإنفاق العالي، نص سكان لبنان ما عندهم أي نوع ضمان، بما أنه البطالة والتوظيف غير القانوني عاليين، والضمان الإلزامي ما بيغطي إلا الموظفين اللي مصرح عنهم، ولا بغطي اللي قطعوا 64 سنة. العوارض الصحية غالبيتها بتحصل بعد هالعمر، فهودي لما بيمرضوا يا أما بيضطروا يدفعوا من جيبتهم دغري، وبالتالي معرضين يخسروا كل مدخراتهم عند أول مرض، يا بيصير اسمهم مرضى وزارة الصحة وبينحكم مصيرهم بقرار وزير، بس إذا قبل مش من جيبته بحكمهم على حساب المال العام. النص الثاني اللي عنده تغطية صحية موزع على الشكل التالي: 46% منهم بالضمان الاجتماعي، وهون منشير إنه الضمان صار له سنين ما قبض مستحقاته، والمصريات اللي قبضها محطوطة بالبنوك بسندات الخزينة بالليرة، فصارت رايحة نص قيمتها. والمصريات اللي يمكن بعد يقبضها هي على معاشات بالليرة كمان خسرت نص قيمتها، هيدا ليلي بعده عم يقبض معاش. 20% منهم مغطيين لأنهم بالجيش أو قوى الأمن، 12% من خلال المنظمات يعني هودي النازحين واللاجئين، 6% بتعاونية موظفي الدولة، وبيبقى 11% بيدفعوا لشركات تأمين خاصة، و5% من خلال نقاباتهم مثل المهندسين. مجموعهم 16% بيدفعوا من جيبتهم مباشرة للتأمين الصحي. كل هالصناديق مهددة اليوم تطير بالأزمة بما أنه أموالها محطوطة بالمصارف، يمكن ما يبقى منها أكثر من 30%. فلما المنظرين بيحكوا عن قصة شعر على الودائع الكبيرة، هل بدهم يعاملوا هالصناديق مثل حسابات كبار المودعين؟ بينما هي بالواقع ادخار إجباري لأكثر من نص السكان. وزيادة عن خسارة الودائع ما تسكير الشركات وصرف الموظفين وخسارتهم للضمان وتدني القدرة الشرائية كمان بتخفف من القدرة على الاستشفاء. من هون في مبرر فعلي لتمويل تغطية صحية شاملة من الدولة، مش سهلة بس مش مستحيلة. المصاري عم تنصرف بكل الأحوال، بس السؤال بيصير من جيبة مين وكيف؟ جماعة السلطة حولوا الدولة لأداة توزيع مش عادلة لمصاري الناس، فصارت الوظيفة العامة بما أنه فيها ضمان عليها طلب كتير وبدها واسطة كتير، بالمقابل اللي ما عنده ضمان بتضل فوته على المستشفى تنفيعها بتجيب أصوات للزعيم، باعترافهم هيدا هو السبب اللي خليهم كلهم سوا يرفضوا مشروع التغطية الصحية الشاملة اللي انطرح من شي 10 سنين. إذا دولة بترعى مجتمعها عن جد ما بدها تفكير، بتصير بس قصة حسابات مين بيدفع ومين بيتغطى. فبيفيد ينعمل تعداد للمقيمين ببين هرم الأعمار ونسب البطالة، وعلى أساسها بصير في تقديرات أحسن لنسبة اللي بيشتغلوا واللي بيدفعوا ضرائب، ونسبة الكبار بالعمر والحاجة للاستشفاء، وكيفية التمويل بتصير أدق.
بس هلأ لنجود بالموجود. أولاً، ما بيجوز إعفاء المؤسسات الدولية والدول الكبرى من مسؤولياتها تجاه النازحين واللاجئين يلي هي بتمول تغطيتهم الصحية، إنما ضمن نفس الآليات اللي حطتها الدولة واللي بتطبق على كل باقي المقيمين. ثانياً، اللي أصلاً عم تدفعه الدولة اليوم سنوياً على الصحة هو أكثر شوي من نصف مجمل المبلغ المطلوب لتأمين تغطية صحية شاملة. لازم يتحول كله للضمان الاجتماعي مش وزارة الصحة. بيبقى بدنا تقريباً 700 مليون دولار بالسنة. 15% منها بيتحملوها المستفيدين عبر اشتراك سنوي ثابت ما بيتعدى 60 ألف ليرة وموحد على الكل، مش بس على الموظفين الثابتين، لأنه منهم إلا 29% من القوى العاملة وضمنهم موظفين الدولة والجيش وقوى الأمن. بس هودي بيبطلوا يدفعوا اشتراكات الضمان اللي عم تتخصم من معاشاتهم مقابلها 60 ألف. أما ال 85% الباقيين من المبلغ فبيتغطوا بضرائب تصاعدية على القطاعات غير المنتجة، يعني اللي معه أكتر بيدفع أكتر. الأولوية بتروح للضرائب على الربح من زيادة أسعار الأراضي. من 10 سنين قيمة هالضرائب كانت بتكفي قد مرتين كامل المبلغ المطلوب، بس اليوم إذا ما كفوا منزيد ضريبة على فوائد الودايع والأرباح المصرفية وكل القطاعات غير المنتجة. ما بيجوز دغري نزيد ضريبة على الدخل من العمل وعلى المؤسسات المنتجة، وإلا بتزيد كلفة المعيشة على الموظفين وبيزيد التوظيف غير الرسمي لما التسجيل بالضمان يكون مكلف أكتر على صاحب المؤسسة. وآخر شي بتنزيد ضريبة على الاستهلاك وخاصة الكماليات والمواد المضرة بالصحة. هيك بيكون تحديد الأولويات والخيارات. وأكيد يلي مستفيد من تغطية أعلى من خلال شركات أو صناديق خاصة كمجموعات أو كأفراد بيدفع فرق الدرجة إذا عباله يضل كلاس A. خلينا نشوف كيف الحكومة الجديدة عم تنظر لموضوع الصحة بالبيان الوزاري. شوية شعر، تأكيد على سادري اللي هو دين زيادة، وخطة ماكنزي يلي قالت إنه إذا هجرنا الشباب بيجيبوا لنا دولارات وبيتحسن الاقتصاد. كمان شوية شعر، شوية خصخصة وبيع لموجودات الدولة. بالفقرة الخامسة تتحول الدولة لNGO، وبدل ما تحط بأولويات تأمين شبكة الأمان الاجتماعي، تعليم رسمي أساسي مجاني وتغطية صحية شاملة لجميع المقيمين، مكملين بإذلال الناس وتوزيع المنافع بعز الأزمة الاقتصادية. قال بدهم يوسعوا قاعدة البطاقات الإلكترونية ويعطوا منح وخدوا على تجارة باللي سموهم الأسر الفقيرة والمهمشين ليوزعوا لهم منح على 6 و6 مكرر. الفقر مش حالة بتخلق لحالها، هو نتيجة سياسات زعماء الطوايف اللي اتكلوا على تفقير الناس لاستزلامهم. الأزمة اللي نحن فيها هي فرصة لنوقف هالنوع من الابتزاز ونأمن تغطية صحية شاملة لجميع المقيمين. كان أسهل ينعمل هالمشروع من 10 سنين لما كان وضعنا المالي أحسن، بس حاجته اليوم ملحة أكتر وبيشمل الكل مش بس يلي ما معه مصاري. الدولة مش جمعية خيرية، وكل المواطنين بيكون عندهم تغطية أساسية إلزامية مع ملف صحي لكل شخص. فبتزيد قدرة الدولة على التفاوض مع المستشفيات والأطباء وشركات الأدوية لتخفيف الكلفة وتحسين النوعية، لأن عم تحكي باسم المجتمع كله. نظام صحي قوي يعني مجتمع قوي ومحمي، ويعني كمان توظيف بالدولة مش بس ليلي بده ضمان ومعه واسطة. وبتبطل التغطية الصحية ليلي بيشتغلوا بالقطاع الخاص محكومة بنقابات ما حافظت على صناديقها، ومؤسسات ما بتصرح عن موظفينها لتوفر، وشركات تأمين بشروط تعجيزية بس ما بتتمنى لنا إلا كل خير طبعاً. وبنكون رجعنا حسنا القدرة الشرائية تبع الناس بمجرد ما صارت صحتهم مأمنة بمبلغ ثابت، مش يصيروا مهددين يموتوا من الجوع عند أول مرض.